اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب، واعصمنا من الخطأ والخطيئة والزلل، وتقبلنا عندك بقبول حسن. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك، وأنزل علينا يا ربنا من خزائن فضلك ورحمتك ما تثبت به أفئدتنا وقلوبنا، وانقلنا يا ربنا إلى أحسن حال. انقلنا من الضيق إلى السعة، ومن الغضب إلى الرضا، وارفع ذكرنا وضع وزرنا، وأصلح أمرنا، وطهر قلوبنا، ونور قلوبنا، واغفر لنا ذنوبنا، واستر عيوبنا، ويسر غيوبنا، واجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من الذاكرين الشاكرين، وعلى البلاء صابرين. يا عزيز يا كريم، اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت، اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت، وأصابت بيتا فدمرت، وأصابت جسدا فأمرضت، وأصابت قلبا فأحزنت، وأصابت جمالا فشوهت، وأصابت عقلا فشوشت، وأصابت ناجحا فأفشلت. اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، اللهم اكشف ضر كل مصاب ومبتلى، واشف كل مريض برحمتك ولطفك يا شافي يا رب. اللهم احفظنا من ضيق الصدر، وارفع عنا الهم والحزن، والطف بنا يا ربنا في كل حركاتنا وسكناتنا، وارحمنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم نور قلوبنا، واغفر ذنوبنا، واستر عيوبنا.
المبشرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم كما زينت سماء كونك بنجوم